السؤال الثاني؟ شخص عنده iPhone 5 او iPhone 6 او iPad، كل ما يحدث البرنامج اللي عنده او بينزل برنامج جديد ما ينزل، معناته الجهاز عنده معلق. في اكثر من طريقه حتى نحل المشكلة هذه. شلون نبلش؟ راح نبلش اول شيء بالاعدادات. الحين راح اوريكم الفيديو. ناس قاعد تسالني ان في حال انا طرشت message يوصل ال message عند اخوي، شلون؟ السبب راح اقول لكم شنو السبب. انا عندي ايميل Apple Store، انا اعطيه حق اخوي، واخوي يعطيه حق رفيجه، ورفيجه يعطيه حق رفيجه، صرنا كلنا على account واحد. فالحل انا راح اعطيكم الطريقة الحين الفيديو الجاي، بس ولكن اساس تنهون المشكلة هذه كل شخص لازم يكون عنده account خاص فيه ب Apple Store. طبعا بعد ما تلغي خاصية ال messages عند كل الناس اللي تعرفهم اللي معطيهم انت حسابك، فالحالة هذه انت تسوي reset password حق ال Apple Store كذي.